يا صباح الفل والورد على يومكم، يوم جديد وروتين جديد ان شاء الله يعجبكم. معاكم ام ملك، وفيديو جديد، روتين يوم كامل في المطبخ. هنقضي اليوم كامل النهارده مع بعض في المطبخ وهنعمل حاجات حلوة كتير. هنعمل فطار وهنعمل غدا وهنعمل كمان حلو كده. وصينية، هنعمل صينية بسبوسة حلوة جدا على العشاء كده نتعشى بيها وفي نفس الوقت تكون صنف حلو. فيوم حلو جدا وهنقضيه مع بعض في المطبخ ان شاء الله يعجبكم وتستفادوا منه. متنسوش اللايك يا حبايبي قبل ما ابدا الفيديو. يلا بينا. عملت كده فطار شعبي عادي جدا زي اي حد. عملت فول وعملت طعميه وعملت بتنجان وفلفل وجرجير وعيش كده صابح. فطار حلو كده من اللي قلبكم يحبوا دوت. فيلا بينا بقى هفطر ونرجع بقى عشان نشوف هنعمل ايه. خلاص فطرنا. نعمل بقى كوباية الشاي المتينة كده عشان نفوق ونصحصح كده ونشوف ايه اللي ورانا، عشان لسه ورانا هنعمل حاجات كتيرة جدا. ونشرب بقى كوباية الشاي بالذات بعد أكلة الفول والطعمية ديت، لازم كوباية الشاي. أشرب بقى الشاي وأرجع لكم. هبدأ بقى من دلوقتي كده اجهز لعمايل الغدا. مطلعه الفرخه ديت كده من الصبح كده تفك عشان النهارده من الصبح كده. دايما لما بعمل فراخ او لحمه او اي حاجه، انا عيناها في الفريزر فبطلعها من اول ما بصحى كده على ميعاد المدرسه كده، وبسيبها تفك على الظهر كده تكون فكت. عشان ما تتعبنيش بقى وافضل افك بيها بالميه، لا بحب ان هي تفك براحتها خالص. تمام. فالنهارده ان شاء الله هعمل على الغدا صينيه بطاطس بالفراخ، وهعمل كمان رز معمر. اكله حلوه جدا، احنا بنموت في صينيه البطاطس بالفراخ، وفي نفس الوقت اعملها مش متعبه. عايزه اعمل اكله عشان تكفيني لغايه بكره، هناكل ان شاء الله برضه بكره منها. فعايزه تكفيني لغايه بكره لاني بكره هروح ادي لمكه حقنه التطعيم. هيبقى عندها ان شاء الله سنه ونص، فبكره حقنه التطعيم بتاعت السنه ونص دي بتبقى متعبه جدا. عايزه يبقى عندي الاكل بكره عشان ابقى افضلها طول اليوم ومعاها. فدوري بقى ان ربنا يتم شفاها على خير والحقنه تعدي على خير. تمام. هبدا دلوقتي بقى يا حبايبي. بصوا هي الفرخه فكت اهي وبقت تمام. اول حاجه دلوقتي بقى هقطعها كده، وطبعا برمي الرجول ديت ما بعملهاش طبعا، برميها. هقطع كده الفرخه واشيل منها كده بقى، انضفها كويس بقى اي حاجه. بصوا بقى انضفها بقى كويس واشيل منها اي حاجه زياده، واقطعها وانقعها بقى دلوقتي في الملح والخل، واسيبها بقى وانضفها كويس واسيبها بقى شويه كده تتنقع فيها لغايه ما نيجي نسلقها. تمام. بصوا حبايبي، قطعت كده الفرخة. قطعتها كده ونضفتها كويس وغسلتها كذا مرة لغاية ما ميتها بقت زي الفل. هنقعها بقى دلوقتي. بصوا في الملح، وبفضل ادعك فيها كده بالملح عشان لو فيها اي زفارة تطلع منها. ممكن كمان تعمليها بالدقيق برضو، تغسليها بالدقيق برضو بيمنع اي زفارة اللي موجود يعني. وبحط لها كده، بعصر عليها برضو ليمونة كده. عايزه اقول لكم الفراخ رخيصه اليومين دولت. فلو لو معاكي امكانيه انزلي جيبي مثلا 5 فرخات على بعضهم وعينهم في الفريزر، هينفعوكي جدا لان ممكن بعد كده تغلى تاني. انا جايبه الفراخ الكيلو على 20 جنيه. يعني ما شاء الله فرخه كبيره تعمل في حدود 40 جنيه، 45 جنيه بتبقى فرخه كبيره. فلو معاكي امكانيه انزلي جيبي اليومين دولت والفراخ رخيصه كده، جيبي 5 فرخات وعينيهم هينفعوكي بعد كده لما الفراخ تغلى. والوراك كانت ب23، كان اسعارهم حلوه جدا. الوراك بتبقى غاليه برضو. حطيت برضو هو خل هو. تمام. وهنقعها بقى كده وهسيبها لغايه بقى، اسيبها شويه كده حلوين لغايه اما اجي بقى ايه،
عشان اسلقها بعد كده، بس بسيبها منقوعه كده في الخلطه ديت كده قد ساعه مثلا او ساعه ونص كده. بسيبها بقى لغايه اما تبقى زي الفل، وبرجع بقى بفضل اشطف فيها لغايه ما ميتها بتصفى خالص، تبقى نضيفه وما فيهاش اي حاجه، وريحتها بتبقى حلوه تمام. بعد ما نقعنا الفراخ بقى وسبناها كده براحتها بقى، هنقع دلوقتي الرز عشان هعمل رز معمر. ده كله اللي انا بعمله، بوريكم ازاي بجهز للغدا من قبلها، ازاي بعمل التحضيرات من قبلها، وبعد كده بقوم عامله الغدا كله مره واحده. دي كلها التحضيرات بتاعه الغدا بتاعي. يعني نقعت الفراخ سبتها، نضفتها ونقعتها وغسلتها وسبتها بقى. ودلوقتي كمان هنقع الرز لاني هعمل رز معمر. هعمل رز معمر النهارده، فلازم كده انقعه من قبلها عشان ما ياخدش وقت خالص في السوا في الفرن. فكده انا بنقعه من قبلها في ميه سخنه. انا مسخنه اهوت ميه في الكتل، بسم الله. بنقعه بقى كده لغايه معاه الغدا، لغايه اما قصدي اسفه معلش، من البخار طلع من الرز لخبطني. بفضل نقعاه لغايه شويه كده، لغايه اما باجي اعمله بيبقى كده ما بياخدش وقت خالص في السوا، وبيستوي على طول تمام. وما بيتشربش كمان لبن كتير، يعني اللبن الكميه اللي انا بحطها له بيتشربها ويستوي عليها. فدوت برضو كده انا كده برضو حضرت الرز بتاعي وجهزته. انا بوريكم التحضيرات اللي بعملها، يعني ما ببداش في الغدا على طول ببدا بقوم عاملاه، لا انا الصبح كده على الظهر ببدا كده اجهز فيه واعمل كده شويه حاجات، وبعد كده بقوم مكمله بقى ايه السوا تمام. فبصوا هنا هي البطاطس، بطاطس جايباها ب5 جنيه ما شاء الله حلوه. جايباها ب5 جنيه، فهطلع بقى دلوقتي بطاطس كده للصينيه. هطلع البطاطس الكبيره فيها كده انقيها منها، دول 4 كيلو، فانا هطلع منها للصينيه. جايباها قلت لكم ب5 جنيه، فاطلع منها بقى واقطعها حلقات، وبرده هنقعها في ميه عشان ما تسودش مني وتسمر. يبقى كده انا جهزت كده التحضيرات الاولى. كده يبقى انا بعد كده هسلق الفراخ، هجهز الصينيه بتاعتي، هجهز صينيه الرز المعمر وادخل كله في الفرن، وكده يبقى الاكل بتاعي جاهز تمام. فبوريكم التحضيرات اللي انا بعملها الاول. هطلع بقى دلوقتي منها كده بطاطس حلوه عشان اقطعها حلقات وانقعها في الميه تمام. بصوا كده خلاص قطعت البطاطس اهي حلقات ونقعتها كده في الميه عشان ما تسودش مني، ولازم تتنقع كده في الميه. والرز اهو كمان نقعت الميه السخنه. بصوا ديت كده التحضيرات اللي انا بعملها لعمايل الاكل كده. بحضر كده من قبلها. دلوقتي احنا الظهر، فبدات كده في عمايل الاكل كده بجهزها بس كده وبسيبها بقى، وعلى ميعاد الغدا بكون مش ناقص لي حاجات بسيطه، فكده بتسهل عليا كتير. بسيب بقى بجهز بس الحاجات المبدئيه ديت، وبدخل بقى على الشقه بشوف اذا كنت هروق حاجه، اذا كنت هعمل اي حاجه في الشقه، هغسل مواعين، هنضف بره. فبدخل بقى على الشقه في الوقت دوت بعد ما بجهز كده حاجات مبدئيه للاكل. بدخل بقى على الشقه وبشوف ورايا ايه تمام. بس انا دلوقتي احنا الظهر، فهنزل دلوقتي عشان هروح المدرسه اجيب ملوكه. فسايبه كده الحاجات دي جاهزه، وان شاء الله لما ارجع واستريح شويه نبقى نكمل بقيه عمايل الغدا مع بعض. فهنزل بقى دلوقتي حبايبي، ولما ارجع بقى ان شاء الله على ميعاد الغدا نبقى نعمل الغدا مع بعض. دلوقتي بقى خلاص هسلق الفرخه. بصوا علقت كده على حله فيها بصلايه مقطعاها كده، بقى بشقها كده بالسكينه عشان تطلع لي النكهه بتاعتها، والطماطمايه برده كده. وهحط بقى فيها التوابل. بصوا ورق لوري وحبهان وكوبيبه صيني وزر الورد تمام. دي التوابل بتاعت الشوربه اللي انا بحطها، وهسيبهم بقى لغايه اما يغلوا. وبعد كده هروح دلوقتي اشطف الفرخه كويس جدا بالميه كتير لغايه اما انزل منها اي حاجه، وعقبال ما الميه تغلي، وبعد كده نرجع عشان نحط الفرخه مع بعض. بصوا كده الشوربه بتاعتي غلت اهي. هنزل بقى بيها في الفراخ، هنزل فيها بالفراخ بسم الله. وهسيبها بقى تستوي براحتها، واروح دلوقتي عشان اجهز صينيه البطاطس عقبال ما الفراخ تتسلق، لاني بعمل صينيه البطاطس بالفراخ بس. بس بحب ان انا اسلق الفراخ عشان اطلع منها شوربه واعمل لسان عصفور. فبسلق الفراخ، ما بعملش صينيه البطاطس بالفراخ نيه، لا باخد
الفراخ مسلوقه حوالي نص سلقه كده، وبخليها تكمل سواها في صينيه البطاطس. فاروح دلوقتي عشان اجهز البطاطس، صينيه البطاطس قبل ما الفراخ تتسلق، عشان احطها على وش الصينيه. دلوقتي بقى هبدا اجهز في صينيه البطاطس عقبال ما الفراخ تتسلق. بصوا حطيت كده، قطعت كده البصل، بقطعه كده حلقات. بصوا بقى التكه ديت بتفرق جدا جدا في طعم صينيه البطاطس. اللي انا احط التوابل للبصلايه الاول. تمام. بصوا حطيت كده الملح، هوريكم هحط ايه. هحط ملح وهحط كمون. الكمون دوت بصوا جاي من السودان، عايزه اقول لكم ريحته رهيبه، مش قادره اقول لكم ريحته حلوه قد ايه. وادي الفلفل الاسمر. تمام. وبدعك كده البصل في التوابل. التكه ديت بتفرق جدا. هي بتبقى متعبه عشان البصل بيحرق العين وكده، بس هي بتبقى طعم البطاطس حلو قوي ومختلف جدا. اهو بفضل ادعك فيها كده. بصوا بفتح كده الحلقات بتاعه البصل واخليها تشرب من التوابل، تديني النكهه بتاعتها، بتبقى طعمها حلو جدا. وهطلع بقى البطاطس كده. انت ايه منك؟ بصوا مامتي عماله تزاولني وانا بعمل في الاكل. بصوا بقى ببدأ كده ادعك البصل مع البطاطس اهو. جربوها كده هتعجبكم جدا. وطبعا دلوقتي انا معلقه على الفراخ بتتسلق اهي كده. بقى البصلايه اتشربت من كل التوابل وطلعت الطعم بتاعتها ونكهتها على البطاطس اهو. احط لها بقى الخضار، الفلفل الاخضر والجزر، وابدا برضه اقلب. هضرب لها بقى دلوقتي، خلاص كده جهزتها. هضرب لها بقى دلوقتي، بصوا اهي شكلها. هضرب لها بقى دلوقتي الطماطم في الخلاط مع قرن فلفل، وهجيب الفراخ بقى اللي اتسلقت وارجع لكم. بصوا خلاص كده الفراخ اتسلقت. هبدا بقى ارصها دلوقتي كده. بسم الله. معلش الفراخ سخنه مولعه جدا. تمام. وضربت كده الطماطم في الخلاط، ومعاها القرن فلفل حامي، لاني بحبها تبقى حاميه شويه، مش قوي يعني، مبقاش حاميه قوي، بس بيديها طعم حلو. بسم الله. وبخلي بقى الفراخ تكمل سواها في الفرن مع البطاطس وياخدوا كده من طعم بعض كده. يبقى انا استفدت بالشوربه بتاعتي عشان اعمل بيها لسان عصفور، وفي نفس الوقت الفراخ هتستوي برده في الفرن وهتدي طعم حلو لصينيه البطاطس. تمام. احط لها برده شويه ملح، لان الملح اللي حطيته بالبصلايه مش كافي ان هو يملح لي صينيه البطاطس. فهحط كده في الطماطم كده شويه ملح اهو، ورشه بسيطه كده على البطاطس اهو. تمام. واحط لها بقى معلقه كده من الزيت تديها لمعه حلوه. تمام. بصوا بقى احلى، هتاكلي احلى صينيه بطاطس هتاكليها في حياتك، تحفه جدا. هدخل بقى كل الكلام ده دلوقتي، صينيه البطاطس هدخلها الفرن
ولما تدخل في السوا كده وتقرب تستوي اقوم عامله صينيه الرز المعمر ومدخلاها برده معاها. بس طبعا ما بعملش الرز المعمر من دلوقتي لانه ما بياخدش وقت، صينيه البطاطس بتاخد وقت طبعا اطول. فهعمل المعمر قرب لما الصينيه دي تستوي، وبرده هعلق هدخل الرز المعمر في الفرن، وفي نفس الوقت اكون عملت اللسان عصفور، يبقى كده انجزت الاكل كله في نفس الوقت. تمام. هدخلها بقى دلوقتي يا حبايبي في الفرن من تحت تستوي بقى براحتها وابقى ارجع لكم. بصوا كده صينيه البطاطس قربت تستوي في الفرن، فقلت بقى اعمل صينيه الرز معمر واحطها معاها تكمل سوا بالمره، تستوي بالمره وهي الفرن مشغلاه. فبحب كده احط الصواني كلها مع بعضها، لو هشغل يعني الحاجه في الفرن واشغلها كلها مع بعضها كده. تمام. بصوا هو الرز اللي انا كنت نقعاه. تمام. طبعا نقعته مده كبيره جدا من الصبح وانا نقعاه، فمش هياخد وقت خالص في الفرن. فهحط له بقى دلوقتي اللبن ده انا غلياه وسبته يهدى شويه. بصوا اللبن مع القشطه بتاعته ما شاء الله، بسم الله. لبن بلدي مع القشطه بتاعته يعني غلياه. وبعد ما غلي طفيت كده عليه وغطيته. بصوا ما شاء الله القشطه عليها. بعد ما غلي وكده قمت حاطاله طفيت عليه وغطيته، فعمل قشطه كده فطعمه حلو جدا. احط لها بقى كده معلقتين حلوين كده من السمنه. ديت يا حبايبي سمنه راوي طعمها تحفه جدا وريحتها حلوه. طبعا بصوا الرز المعمر اساسي السمنه واللبن. هحط له بقى ايه الملح بتاعه، ظبطه كده بالملح بتاعه. بس لازم تدوبيه كويس عشان ما يطلعش حادق منك، بالذات في الرز المعمر. تمام كده. بصوا بقى انا جايبه له كده علبه قشطه برده. هو طبعا اللبن طلع قشطه، بس برده هحط لها القشطه دي عشان تخلي الطعم بتاعه غني واحلى كمان. هحط له بصي علبه القشطه ديت، بس ايه لما يغلي غلوه كده في الفرن ابقى احط له علبه القشطه دي. بس حبيت اقول لكم هي نوعها لمدي، احط لها بقى احطها له، بس ايه لما يبدا يغلي كده في الفرن ويتشرب كده اللبن اقوم حاطه بقى ايه القشطه تديله وش حلو كده وطعمه حلو. تمام. ادخلها بقى كمان الفرن واقعد دلوقتي بقى اعمل لسان عصفور عقبال ما يكملوا سواهم. وخلاص صينيه البطاطس قربت تستوي، اطلعها الشوايه الفراخ تاخد لون، واخلي بقى الرز المعمر يستوي براحته واعمل لسان عصفور. وهوريكم بقى ايه شكل الاكل النهارده. خلاص كده يا حبايبي خلصت الاكل استوى وحضرته كده وجهزته في الاطباق. حبيت بقى اوريكم شكل الغدا بتاعنا كده النهارده. بصوا طعمه حلو جدا وشكله حلو. احنا بنحب نعمل الرز المعمر جنب البطاطس بيبقى حلو قوي. مش عارفه بصراحه انتوا بتعملوا الرز معمر جنب ايه، بس انا دايما بعمله جنب البطاطس، ببقى احس كده ان هما الاتنين مع بعض ماشيين جدا. تمام. بصوا كده شكل صينيه البطاطس تحفه جدا. وطعمها وريحتها حلوه قوي. جربوها بالطريقه اللي قلت لكم عليها تعجبكم جدا. ودي الفراخ كده اللي على الوش طلعت 3 حتت كده على قدنا كده. تمام. الاكل ده يا حبايبي احنا بناكله على يومين، بيكفينا لمده يومين. تاني يوم بناكل بنسخن وبناكل برده منه. ده الرز المعمر خد لون حلو جدا وطعمه حلو قوي اهوت شكله. والمخلل بقى واللسان عصفور. وحطيت كده جرجير، لما بيكون عندي جرجير بحب قوي احطه جنب الاكل سواء فطار او غدا، بيبقى حلو قوي وبيفتح النفس كده على الاكل. بس يا حبايبي ده الغدا بتاعنا كده. نتغدى بقى ونرجع بقى عشان نشوف هنعمل مع بعض الحلو. هنعمل ايه؟ هنعمل صينيه بسبوسه حلوه جدا. فنتغدى بقى وعلى بالليل كده نعمل بقى الحلو مع بعض. هنعمل بقى دلوقتي الحلو في اخر يومنا كده، نعمل حاجه حلوه كده وفي نفس الوقت هتكون سريعه مش هتاخد مننا الوقت. هعمل بسبوسه، كيس بسبوسه كده جاهز. انا بعملها جاهزه. بجيب الاكياس الجاهزه دي بتبقى سهله وسريعه وفي نفس الوقت طعمها بيبقى تحفه جدا. بصوا انا جايبه بسبوسه بجوز الهند، بتبقى طعمها حلو قوي قوي.
اهوت. بصراحه اول مره اجرب النوع دوت، فمش عارفه بقى بصراحه. هقول لكم في الاخر هيطلع حلو ولا لا. تمام. ده الكيس اهوت، جايبه كده كيس بسبوسه. كيس البسبوسه بصوا مالكمش دعوه بالمقادير اللي بتتكتب على الكيس من ورا. تمام. مالكمش دعوه بالمقادير ديت، انا هقول لكم المقادير اللي فعلا بتطلع صينيه البسبوسه تحفه جدا. عايزه علبتين زبادي اهوت، مش علبه واحده، تمام، علبتين. تمام. و سمنه. بصوا ديت سلطانيه كده، انا حاطه فيها نصها كده، يعني ربعها بالظبط، يعني حوالي مثلا 5 معالق من السمنه. تمام. او اقل، او قولي مثلا 4 معالق. انا بعايرها بعيني، انا مش بعمل معيار معين، انا ببقى شايفه بعيني هي بتحتاج قد ايه، ولو ما بتحتاج بحط لها، انما هي يعني حوالي 4 معالق سمنه كبار كده. تمام. ومعايا دوت السوداني اللي هزين بيه. واخد رشه بسيطه من البيكنج باودر عشان ما تبقاش مكتوبه معايا. تمام. بصوا هنعمل احلى صينيه بسبوسه، حاجه حلوه وسهله وسريعه ودوت هيبقى ان شاء الله العشاء بتاعنا، وهنتعشى بالبسبوسه، وتبقى حاجه حلوه وفي نفس الوقت نتعشى بيها. تمام. هفتح كده الكيس بسم الله. تمام اهو يا حبايبي، دوت كده معيار الكيس. هحطه ايه؟ هحط عليه اول حاجه السمنه. تمام بسم الله. بصوا مش هحطها كلها كده، استنى اقلب واشوفها محتاجه ولا لا. البسبوسه ما بتحبش العجن، البسبوسه يا دوبك بتخلطي مكوناتها بس، يعني احس كده ان السمنه خدت البسبوسه دي، البسبوسه اللي معايا اتشرب من السمنه كلها والزبادي، وخلاص على كده. مش هفضل انا اعجن فيها ولا اقلب فيها، لا. ريحه السمنه اساسا تحفه جدا جدا. تمام. هحط لها بقى دلوقتي بصوا سنه بسيطه خالص من البيكنج باودر، تديها بس يعني ايه، ما تبقاش مكتومه، انا مش عايزاها تتنفش. بصوا رشه بسيطه كده خالص من البيكنج باودر. بس هي في الاساس البسبوسه ما بتحتاجش بيكنج باودر. تمام عشان نبقى ايه، متفقين. بصوا نوع الزبادي دوت نضيف جدا جدا، مبلاقوش عند اي حد الا اللبان، بيبقى بصوا حلو قوي، يعني ما بلاقوش في الماركت، بلاقيه عند اللبان. ده زبادي بلدي بس حلو قوي. هي بتحتاج كده علبتين زبادي بلدي. نحط العلبه الثانيه. بصوا ما بتاخدش وقت خالص في عمايلها اهي. بصوا بقى شايفين الخليط بتاعي عامل ازاي. تمام حلو جدا. بصوا جبت صينيه البسبوسه ديت اصغر. تمام. لو عندك طحينه تمام حطي في الصينيه من تحت طحينه، بس انا بصراحه الطحينه خلصانه من عندي فمش متوفره. فهحط مسحه كده بسيطه من السمنه. تمام مش هتقول لا. زي ما قلت لكم ده اصغر مقاس في صواني البسبوسه.
انا بحب اعمل في المقاس دوت، ما بحبش في الوسط عشان عايزه سمك البسبوسه يبقى حلو، ما يبقاش رفيع قوي. تمام. هنزل بقى في الخليط بتاعي بسم الله. اهو شايفينها بقى. هزينها بقى دلوقتي بالسوداني كده. ممكن برضو لو انت عندك بندق او بيبقى حلو قوي برضو في البسبوسه. ممكن برضو تخليها ساده وتدخليها الفرن، وبعد ما تطلعيها تحطي عليها كده قشطه. برضو القشطه بتبقى حلوه قوي، تجيبي علبه قشطه مجهزه كده تحطيها على وشها، تبقى تحفه جدا بسبوسه بالقشطه. او لو عندك مثلا قشطه وش بلبن بس تكون ماسكه نفسها شويه، ما تكونش سايله. انا على طول بعمل البسبوسه الجاهزه ديت بصراحه، بستسهلها عن ان انا اعمل البسبوسه واجيب الدقيق السميد وكده. بستسهل ديت، ما بتاخدش وقت على طول و... وطعمها بيبقى تحفه تحفه يعني زي الجاهزه بالظبط. اهو يا حبايبي شكلها كده. هدخلها بقى دلوقتي الفرن. بحطها على الرف اللي قبل الاخير، يعني الشبكه بتبقى قبل بتبقى في الرف الاخير، يعني قبل الفرن على طول. بحطها في الرف دوت على درجه حراره 180. لما بلاقيها على الجوانب احمرت بعرف ان هي خلاص استوت، فبطلعها على الشوايه تاخد لون وبطلعها. تمام. البسبوسه عادي حبايبي نفتح عليها الشوايه، انما الكيكه ما ينفعش نفتح عليها الشوايه. الكيكه بتستوي لوحدها وبتاخد وش من غير ما نفتح، من غير ما نحتاج ان احنا نفتح عليها الشوايه. فانا هدخلها بقى دلوقتي يا حبايبي الفرن. ولما تطلع بقى ان شاء الله هوريها لكم. تمام. خلاص كده البسبوسه طلعت من الفرن. عايزه اقول لكم ريحتها خاربه الدنيا، ريحتها رهيبه رهيبه تحفه تحفه يعني. ريحتها حلوه قوي. بصوا بقى عملت لها الشربات بتاعها. كان كوبايه ميه عليها كوبايه سكر. تمام. الميه قد السكر، ونفس الكوبايه اللي بتعايري بيها الميه نفس الكوبايه اللي تعايري بيها السكر. فحطيت كوبايه ميه على كوبايه سكر. تمام. ده كده الايه المعيار بتاع الشربات. اول ما بيغلي الكوبايه الميه مع السكر بقوم عصراله ليمونه. تمام. بحس كده ان هو ايه عايزاه ولا يبقى تخين ولا يبقى خفيف. تمام. ولا عايزاه سمكه يبقى تقيل ولا خفيف. فعامله كده الشربات سمكه حلو. تمام. انا علقت على الشربات بعد ما دخلت الصينيه الفرن وعمل خلاص على طول، فطفيت عليه. فالشربات دلوقتي يعتبر دافي. تمام.
مش هو سخن بس مش اللي هو مغلي قوي، هو بس هو سخن تمام. هقطع بقى البسبوسه بتاعتي، وبعد كده ايه، هسقيها بالشربات عشان عايزه ال- الشربات بتاعي البسبوسه تشربه كويس، هي سخنه مولعه جدا. بصوا بقى اهوت الشربات اهو، بسم الله. اهو هغطي بقى عليها دلوقتي لغايه اما تتشرب الشربات خالص وتطرى كده وتهدى خالص، وبعد كده هوريها لكم بقى بعد ما اقطعها في الاطباق واقدمها تمام. بصوا اهوت، بصوا البسبوسه بعد ما طلعت، عايزه اقول لكم تحفه تحفه زي الجاهزه واحلى كمان. يعني بصراحه عجبني الكيس ده قوي، وان شاء الله لو شفته اكرره تاني، اللي هو النوع دوت. كان اول مره بصراحه اجربه بس عجبني قوي. طعمها تحفه جميله جدا، وبصوا بقى القلب بتاعها عامل ازاي من جوه. على الرغم ان انا عايزه اقول لكم قطعتها على طول وما استنيتش عليها، يعني انا لو استنيت عليها بتبقى احلى واحلى كمان. فانتوا استنوا عليها، تبقى طعمها احلى وتتشرب اكتر من الشربات. هعمل دلوقتي بقى كوبايه نسكافيه جنبها كده، بتبقى طعمها حلو برضو جنب البسبوسه. احنا بقى النهارده هنتعشى بالبسبوسه، تقولي لي ازاي ده، يعني دي حاجه حلوه وكده؟ لا عادي. هزود بس سكر. عادي، ممكن بعمل للبنات حاجه حلوه زي كده بياكلوها بيتعشوا بيها، ما بيبقاش لهم نفس ان هم ياكلوا تاني. اهو طعمها حلو جدا، مش قادره اقول لكم حلو قد ايه. يعني انا دقت منها عجبتني قوي بصراحه، وريحتها قلبة الدنيا. اهو. بصوا بقى عايزه اقول لكم الصينيه من جوه اهي. بصوا الصينيه تحفه تحفه زي البسبوسه الجاهزه بالظبط. بصوا عامله ازاي. بصوا تحفه، طعمها جميل قوي. بس لو كنت استنيت بقى عليها كمان، كانت التقطيعه بتاعتها كانت هتبقى احلى من كده، تبقى متماسكه. هي برضو بصوا فتحت عشان انا لسه قطعتها وهي سخنه، وما صبرتش عليها، لان البنات بصراحه عمالين يقولوا لي فرحانين عامله لهم بقى البسبوسه، عمالين يقولوا لي ملك بالذات عماله تقول لي مكه طبعا ما بتعرفش تتكلم. ملك عماله تقول يلا يا ماما يلا يا ماما طلعي البسبوسه، فانا ما صبرتش عليها وقطعتها لهم. فحاجه حلوه قوي، حاجه حلوه وما كلفتنيش حاجه، كيس البسبوسه ما بيبقاش يعني ما بيبقاش غالي، وفي نفس الوقت عملت حاجه حلوه وهنتعشى برضو بيها. بس يا حبايبي يا رب يكون يوم النهارده عجبكم، وقضينا مع بعض اليوم يكون عجبكم. ما تنسوش اللايك بالله عليكم، ولو اول مره تشوفي قناتي اشتركي فيها عشان قناتي تكبر بيكم، واشوفكم بقى على خير يا حبايبي الفيديو الجاي. باي باي.